السلام عليكم لي اليوم باش نوريكم حاجة جديدة، باش نوريكم أسهم الكرهب دار تويوتا في باريس 93. باش نبداو بالتويوتا هذه الموديل الأخراني تويوتا. شوفوا لي زوبسيون تويوتا غاف 4 197 إبريد. هذه إبريد راكم تشوفوا في السوم 26000 يورو 490. نجم تاخوها بالتقسيط على 24 شهر. لي زوبسيون ميزر سيركيلاسيون تاعها بدا 9/1/2017. الانرجي سي إبريد، غارونتي فيها غارونتي. البوات سي اوتوماتيك، ليسانس فيسكال 8 شيفو، émission 116، فيها airbag، فيها كل شيء. essai de route possible، satisfait ما عجبتكش نجم تبدلها، نجم تاخذ بالقرض يعملولك بلان دو كريدي جيسكا 3 ans دي غارونتي. ديما معناها الإبريد ديما فيهم لي غارونتي وزوما، خاطر تقولو ديما يحكيو ويشجعوا باش العباد تكونسومي تشري المادة هذه. كيما تراو الصالة من داخل ما شاء الله سكين، انت منجموش تدخلوها لكن تراو من تالي ما شاء الله. إبريد تويوتا حاجة عالمية، وديما تويوتا راهو فيهم الجارونتي. هذه إبريد تويوتا CHR، هذه زاد الكهرباء قمقومة برشا كيما تراو. تويوتا شجعوا برشا على الإبريد، الإبريد ماشي أكثر من اللازم. دونك هذه 3 ans دي غارونتي كالعادة، اسيستانس اوروبيان 24/24. كي تفسد لك الكهرباء يعطوك فواتير دو رومبلاسمون. عندك 140 بوان تاع كنترول تكنيك، ايسي دي روت بوسيبل تنجم تجربها. ساتيسفي وشونجي معناها اذا ما عجبتكش ترجعها. كنترول غراتوي ابري 30 جور على 1500 كيلومتر. الميسيون دو سيركيلاسيون خرجت عام 12/9/2017، فيها غارانتي. كيلومتراج 34000، السوم 21000. تنجم تاخوها بار كريدي على 24 موا. دونك كيما تراو كابتور دو لوميزيتي، كابتور دي بلوي، كليماتيزور اوتوماتيك، 4 ريدو، انتي ديماراج الكترونيك، كل شيء موجود، توت اوبسيون. هذه تسمى موديل قديمة مي ما شاء الله. تشوفوا العباد كيفاش يستحفظوا على الكراهب، حاجة قمقومة برشا. Ça aussi, tu vois, le 24 000 année de circulation, c'est 2017. Kilométrage 169 115. هذه تويوتا بيريس سكاي فيو، لازم تاخوها على 24 شهر. غارانتي اسيستانس اوروبيان كالعادة. Elle est bien pour un taxi Uber ça. Regardez, pour un taxi Uber, ça marche bien. C'est une bonne voiture. Vas-y, Toyota, c'est ça aussi. C'est un Toyota RAV4 hybride. كيما تراو هذوما طالعين، هذوما حاجة لوكس. كيما تراو جيسكا 3 ans de garantie, assistance européenne 24/24. Les prix 28 790. Le RAV 197 hybride black édition. Kilométrage 57000. هذه بدات السيركيلاسيون تاعها عام 2018. puissance fiscale 8 chevaux. émission 118. caméra de recul, arrêt au démarrage, aide de démarrage au côté, airbag conducteur, airbag géno، كل شيء فيها هذه توت اوبسيون كيما تراو. هذه بالنسبة للفورمات الصغيرة، هذه زادة مزيانة نتاع نساء. كورولا هذه زادة حاجة باهية برشا. هذه نتاع دو فام، حاجة مزيانة كيما تراو. باش نشوفوا البري كالعادة، منظرها قمقوم برشا. هذه هوب
غالية شوية 28000 تنجم تاخوها على 36 موا بالكريدي. كورولا 180 كوليكسيون MY20 دونك 7 شيفو قوية اوتوماتيك لي بوات الجارانتي وي ماشي حتى شي معناها ماشي 6400 سيركيلاسيون 21/10/2019 هيبريد. هذه قمقمة شوي مي غالية سي ان بي شير كومون هي حاجة تستاهل كيف. هذه لي بتيت كورولا هذه زاد صغيرة ايغو هذه 18000 هذه تاع واحد شهر لازم تاخوها على 36 موا 4 شيفو. هذه تساعد تاع واحد خدام هكا محبش كيما كراهب عاديين معناها صغار وهذوما بون اوكازيون. انا تعجبني هذه برجولية CHR المعلمة الكبيرة هذه تقعد ديما العز إبغيت. شوفوا ثم هذه CHR 122 graphique 2WE SBT Toyota 121 990 على 24 mois puissance fiscale 4 chevaux مش قوية garantie فيها ماشية 47000 دونك airbag rideau toute option édition 2017. هذه كان فتنس ما تحركهاش تحت 3 مليون. هي الوحش العظيم هذه وحش برجولي. هذه تويوتا RAV4 hybride 218 chevaux longe 41000. هذه حاجة قوية برشا. هذه موديل 2020 خرجت 13 فيفري جارانتي كيلومتراج 9000 زادت جديدة هذه تاع السنة 41000 ما شاء الله كيما تشوفوا كما قوة. وهذا كما ريتو دار التويوتا وريناكم الكرهب اليوم نتاع التويوتا. ان شاء الله في حلقة اخرى نوريكم دار اخرى نتاع كرهب اخرين. وما تنسوش الاشتراك في القناة تنزلوا على لايك وتبارتاجيو الفيديو ان شاء الله الى فيديو لاحق. باي باي. طارق تاجر معكم. السلام عليكم.